أنتم دقفتكم موارد بيت كريستيان أواريكمنا أطريفكمنا بعرب أقد هجها أول سعيد مجلس مهاب جميل لهم نابزب كريستيان موبايلات ملأخت SMS سدد جميرو من الله وزفلت كوينو اتا ملأختي هتوت ملأختي كاب قدام أبا ساميئيل زلدا أبا بيتروس تبهلين وزح عمد تحابيهم زنبورو أبا كمزي إلهم ناي مودة أتا مصوتات عالم سلزغونة تنسحو انتو حدا نعسر تسبات أم حلالفو زي ما حلالفقن بسم دنقل مريم زترقمن زتوقزن يخون نيبل اتملسي مسجبت تاتو دمانو وانجيل ماتيوس إسران 4 شبدشن نتا معلتتيان نتا ساعتتيان قنا بزيك أبو بينو ناي سماي ملاغ تخونو ولد خونه بزيك أبو حدا كواز فلت آيل بون كالاي تيموتيوس 4 هو أذانهم حتى سيسمع عاتيهم نابتسو صويات كدهو بيهم حموشته نستخاقنا نقزاء رأسخات تنكر بقزي مكرات صنع قبر وانجيلا وقبر أقل بلوت كافتسم عبراوين 10 الشعاته ببا عينتو بزخونة قاشات مهرتي اي تسحاتو بتي نطوم السحاب وحنت زي تقمم ناي مبلع السرعات زي كونس لبخم بسقان تتصنع سناي سلازي بيت كريستيان كل قزي يتنسحن دابلت تمهر الله بمجمرتا حاده ني أملاق سب أي راقمن أي وقزن وقزت بسم أبن ولدن منفس قدس نمبر بسم دنقل مريم وقزت يلن كلته እንኳን ደንስ ኮይኑ ስንታይ ደፍሊጥ እኳ በስልጣነ ጴጥሮስ ጳውሎስ አውጊዝናኩም ካይ ባህል ደንቆሮ ግን አነንታ ያክብል ደሌ ማለት በስም ቅድስት ድንግል ማርያም አይኮነን ወላዲት ዘአክል ናይ እግዚአብሔር ሲ አቦታትና ኸውግዝ ኸለውቶ ወጣ ኻዘለው ካህናትካ በስልጣነ ጴጥሮስ ጳውሎስ አውግዝ ከይዝ ደንቆሮ አውል ሰዒድ ካላይ ድማ ኖ መልእክት ካብ ዝመጽ ይምጻ ንዓኻ እንታይ ምልከተካ ንስኻሳ አይናይ መንፈሳዊ መርመራ ኮንካ ሳልሳይ نو أزي من زي بحال أبا قل زي بحال أبوتاتنا أخذ قالل سمم كتقاشش من فقيد الكهر ها حج خاص بلا زي تقبر انتهى كيمل كتكان مخان كده اليوم كم يبلو بسم قدست دنقل مريم يبلو بسم ملائكة يبلو انتهى مل كتكان انتهى مل كتكان أزي قولوا زي نبي مخانو سلن فطو أفكان إذا كان تترف كان صبوي نمو خانو بيت كريستيان ناقل بسم ملائكة توقست خليها بسم أبن ولد منفس قدسن بعبيو بسم صاركان نسطرا يكون مالتي بوبخا بدي خايلا وانتو بوزيات نسخابيري خايل مرد يرتراي خايلها ستونيت سلز بس سلز غلا እንኳን ደንስ ኮይኑ በቦኻ በዲ خايل ካዚ አኸይ ትገብር ብሞተይ ኢላ ወንተው ግዜ ነሳዓት ለሃ ትፈልጥ ለሃ ትማር ለሃ ስለዚህ እንኳን ደንስ ኮይኑ ብሞተይ ኢላ በቅድስት ቤተ ክርስቲያን ኢላ ወንተው ግዜ እንታይ ትፈልጡ زعو جزكت انتهي ملكتك ها بلا انبب مصحف قدس دليها اقول لك انببه بلا ابز فطرت 4 ساعتن كالله نوز ملاخزي يخيدالو انت زي كنكا كو جزكاي عفو حاتم وزبلا بلقاس صنحكاي معرف حدي ها انا معرف فلط وينك معرف انت قصني اسكالنا تمس سلازي نسخان تاغيركا تمزها بقا خراخرين سخان تاغيركا قل بزيت فلطة بحاول تطبش عنها وكان دنس غينو نحنا إرترايان كن محل كلنا ببحقونا إلى المحل هيتو محل زخلنا يا مجرشات قول فتصم أبوي لله وكان دنس غينو أقول زنا حايل إذا محل تولدي زلنا أنت تفلت صار أقول زحاي أقول زن جنزب إلو ندهري زي ملص نه تولدي زلنا ما بعرف شيء هتفلت لها نسخان من قصة حقوس مصحف قدس غيركا نتوهادو مفراس تزارب وقال يعني طفنا يكون أنا فراق وقح زي فلت هذا ناين سلازي إلكان إقرخان كابزا بيت كريستيان صحاب دك اللوا أسات سجد اللوا كيد مسجد كا المسجد كا دلاي كابد سلها قرد دلاي كابر إلكا خابزا بيت كريستيان زي الصحاب كم تبوتاتنا سقيلهم مريقهم سردوها على ساليمهم سيدهم خاخونو كم يكوننا نحنا بهايمانت ناي نصاوتن عدنا خانا زخدنا يقول هجوم توهاد بيت كريستياننا إيدكم عليلو كم تقولوا سؤالو قال هيوت يسمعنا زبل ابزي كندي سب يصحيفوا انت تبلو معاتا ما يتسب نسخات عايش كابتو ما بزلو باتريك قال هيوت يسمعنا مصاوت خوين قال هيوت
يتهابهم قدسات لكلبات يزول قدس قالاتكم نخورا خورا يتهابل نسخة بيت كريستيانا هنكر كوريا كرده كالو مخناتو هاديكم كان وي امين كا خرستنا حسكا تطميكا خما اكبر ويد كان اغرخان اكب مصاوت مسلم ايكونن بيت كريستيانا هجوا على خردكا ولا ني ارتراونت زمطنا ايكونن هذا مسلم مصحف قدس تقيسو سለ ጉዳይ ቤተ ክርስቲያን እዚአት ብል ቤተ ክርስቲያን ይሉ ከመልስ ፍጹም መሰል ይብሉን ቤተ ክርስቲያንና ድማ ነው አይተፈቅደልን ያ ወላ ንስም ሐለፍት ኮይኖም ተፈቅደምልካ ንሕና ደቃ አይንፈቅደልካኝ ነዚህ ትውልድ በቃ ከመይ ገርኩም ይሁን ክትጻወትሉ ደልዮም ንሱ ጥራ አይኮነን በቃ ንሶም ዝበሉ ወይ እንታይ ገይሩ በአብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ ተዘይ ኮይኑ በሃለው ግዘት የለን ዋ አነስ ገርመን ነገር ታሊ ማለት بخالق محرت الله بخالق وجزت الله نحن منافقنا يكونن ملائكة محرو ملائكة يوجزو ملائكة يقتلوا بسمهم غيرنا نهون من قد صدق نخدل له بعمل جنتهم نورسل له ما ليلكم هم كلام شيء هاي أين يبغاهم يلقى هم زبالك مسلم خو شخر خو أشي قلنا سلزي جون تقولنا إذا كان إجراهان سحاب قال زربهاون عري أبا بيتروس تبهله إلوم زتبهلو خبهالي نيرو كبر كان أي ملكة كان بجز ولا نبقى بس أتايري توا أي ملكة كان ها ندي أكون أتوم زبهال جزيلة زور بل أي ملكة كان إذا كان جرهان سحاب كبهال زبوز نبرة أتوم يزبهال كم ماني لكا ها أتوم زبهال جزيلة زور بل كراي كم دين دا قبر خدوه لهم كم صحف قدس كوصهم سبقت وانجيل تمثيلهم نها جنارة تغلى من قصة قالوا كوي خرينا قالها اسمعنا كم زي مزمسل خلافات أكيد نبيت كريستياننا ختصرف كوارد زمسي هجون تقول أبوتاتنا تحمقوا نسهم تدرروي الساب بدم كريستوس يتسريتها نحن خاب بزيك صارخنا حلف اللامبر ما عاد كورا خور كتصاوت لا أين فقر لكم كم تم مسكالهم من الدحريت جيرهم سقز بلهم كانت سقين بلد أدينا باينا تتأميقنا كم ما يجوبوا زوجي كاباينا خاب حمبرتاينا وصينا بدمائنا تحاسبنا سجون دون بلعنا إنا بزن نبر هجون تخونه مسكلنا حزناتهم كحت حزنا بقر بيتنا قومنا كان تخبر صبط زي خبره نزل عالم توهاد بيت كريستيانية نعها أي ملكة كان أول سعيد كبرها حسكا أفكان إيركان حسكا بيت كريستياننا وصلنا ويلك يقول له سب الصحافة خمس خونه يرد ثلاثة نوزع عمدات زتحاب إلوم حجون حبوان زنبورو يزبهال ملكتك حادن تخوين حبوان هاي بهالن حبو زنبريز بهال أي ملكتك زون صبو يرهر دكالو أي ملكتك تحابي زنبر قال تخونه تحابي زنبري بهال تحابي زنبر بون تخونه تحابي زنبري بهال زملكتك أي كوننا بيت كريستياننا ملس تهابلو نسخة قرآن كاتنع كيد 150 أنستي محنتم عالتن دافرسا دا دنجلنن مليسكا كتفرسيلكا كيدا بوخيت هاي ملكتك سلازي ابدي انا سارج كي مسلكم كلهم تم كم تقبروا نعوت بارخ خاناتن ጳጳሳቱን ስምኩም እንዳጸባለ በቤተ ክርስቲያን ጾታ የለን ያخلنا በቃ ያخلنا ቆሪጥና ተሳናሉ ስለዝኾነ ሴፍ መጽዩን በቅድሚትን ኸይድን በር ንድሕሪት ንብለሉ ምኽንያት የለን አለቀ ስጋብ ክንመተሉ ዝቆምናሉ داغما جورجس كنسيمل تصوعنا لبيت كريستيان بر نمانب احلفنا نبو يكونن ودعادنا اها حاونا اها سغانا اها ود بيت كريستيان يكون تحزنوا خانات مصرفتنا تحزنوا خانات ايرترا تقاومتكم دغفتكم موارد بيت كريستيان نايو اواريدكمنا اصريفكمنا بعرب اقطكيتكمنا اب هاجرنا نو اسلام يسغاب قال نو مرسي لسلاماي ورقه تصحيفكم مهاب جميركم اواريتكم من ክርስቶስ አጽሪፍኩማ بدمس تسرتت بيت كريستيان بصارقان قومت ጻርቃን ስጋ እግሮም ዝቆረጽ ዕጹምቶም ዝሃልቅ ዝበኸይላን ዘልቀሱላን ቤተ ክርስቲያን አጽሪፍኩማ ደጊም ባኹም ዝተሃልል ትውልድ የለን بفلاي ጉዳይ ቤተ ክርስቲያን ሸለሌላ ንሪካን بهال انت وينو 4 ازوم حبوان موبايل كابيم رخيبهم نمن يوم كرخيبهم حدا بحتاوخه نمنتاي وصيهم زي مورو ازي
بحتاوي وصن ملختني له ها نسخة خدا خبير خيب كانت تقصة معرف من كتزارب لك من كفقيد لك أين يبقى قاسي بك زي توصلات الزبالة كام أرمتها كما خلى على حساوي اللي زملكتك أيكونن بحتاوي خقدا ما يوصني أي سبخني بحتاوي مالت بحتاوي ناتردي زلاخ ناتو حزي مسل أتمنى الأخت تخكلن نعخذ زملكتها يقول نبيت كريستيان ترى زملكت بيت كريستيان يعمل ستقول بك أبو غير ملص خردك قال ويلك كم زي أنا الدفار كوري فلت يعني أنت من أجو خير وين ده ويلك أمرو سبات نمت إمزاز زقبر كاب إمنت زرحة غي وتبلوكم على بيت كريستيان بيت كريستيان ما قلت ما ويقول متابعته ورد ده معته ورد أصلا ما بيت كريستيان كم زي تبلوكم على الناس ودي سويت مبرو ودي سويت دي كنت قاطع ودي وين سلازي ازيوخ ما أعرفكم من أبوتاتنا ما أعرف عند زي مالتي بيت كريستياننا كبر أباسات كبران لكاونتي كبران كهنات كندي مساكين مساوتي كونت ثم مسلم محواتنا وانت كونه كلبهم تقرف لنا عند عادي أخنا نقولكم مالتي كلبهم تقرف لنا بقى هجس بزيو لا خطب لقى أنهم سلالي لنا هجخاء الحرزي بس إيهو أي ملكة كان لكم إيدون أقرون تعكيفكم لا صبغي أنت زي كونه نسخهم النسون معالتهم تصبي سلازي أتأول بخبرتك حتى بيت كريستيان إذا كان أقرأ أنت صاحبك صبغي أبتعرف بيت كريستيان لازم ملكة كاي كونه أبكال ملكة كاي كونه بيت كريستيان تصرف خاناتك معالتهم تصبي كم إلي أكرسهم تقول عيسكم مماتكم هيترفكم كم آمنين في ناس مستزا أمامكم كساركم مغراسكم هيترفكم نجابير تلاقي سو بيتو زنبر يلن أيترسعوا نافنين في ناس أيترسعوا نيلون أيترسعوا أما وتا إلي أما وتا آفنين في ناس ترايس بيكم زل